كان شيء يا كارتال بريا أي فتش الفلين طلع طار من يسيس كذي والله بس من يتحدث رشيد كوكو تيجي الدار تيوانا يا الله خير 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 يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله ودوي من ابو بده بيب دا قدر دا جمع شكل مده يا الله خير يا الله خير يا الله خير يا الله خير भाई 2 मिनट भाई 1 मिनट भाई يا الله خير يا الله يا الله يا الله يا الله مالك يا اسبب بيبوي مركو منم بيبوي مركو من يا يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله وشكاله خير